صباح الخير شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ هذا اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، وهذا المقطع مقطع مهم. بالصدفة قررت اقول لكم على موضوع مهم، ان يوم الجمعة الساعة 10 صباحا بتوقيت العراق انه راح اطلع يوم الجمعة هاي الكاميرا اللي صورت عليها اول البارحة، مو صحيح؟ بس انه التصوير، تسأل سؤال، التصوير راح يصير وين عزيزي المتابع؟ التصوير راح يصير بمجمع ال A3 لو يصير هنا؟ هسه يجوز شباب تحسني شباب اني استحي من متابعة تجي تجي تشوف تصوير وهذا. بس انا قبل شباب جتني بس خطة، انا قبل ما افتح الباب اني خاف شيء كل مكان اشيك وراي، لا اخاف وحدة تجيني، لا اخاف وحدة من متابعاتي تجيني وتشوفني اصور، وخاف اباوع من الجهة اليمنى واليسرى، خاف المتابعة خاف تجيني وهاي. بس اذا من اجاني ادعي الحمد لله والشكر، هم زين ما اجاني، وضعي هم زين سالم، وضع هم قاعدين ببيوتهم وسالمين. فاقول اشغل السيارة، اخلي الار بي ام على السيارة، اطلع صوت السيارة يطلع صوت بيها باكات، اخلي الار بي ام على 3 او على 4 حتى الصوت ينعش فؤادي، وحتى اوريكم الصوت السيارة ويا التسارع المجنون. اذا 120 هذا ابد ما اغطي التسارع، اذا حتى لو 180 ما اغطيه، لان احب التسارع مال السيارات. التصوير راح يكون الساعة 10 صباحا بتوقيت العراق، ولا تحرمون على زر اللايك والاشتراك، وإن شاء الله وياكم بروما نشوفكم بفيديو قادم. وداعا.